السلام عليكم les Algériens، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Bon، انا خدمتي هذه هي alimentation. راح نبدا نهضر، تبع والبيت حاشا النعمة من 30,000 ل 40,000، قهوة من 16,000 ل 21,000، نيزيار هادي كيف كيف من 19,000 ل 21,000، مقارون هذا من 7500 ل 9500، لوبيا من 23,000 33,000، العدس من 16,000 ل 28,000، الروز من 10,000 لل 15,000. زيد طعام بن عمر ماشي كان في الحبس، ها قبل الحبس كان يدير 15,000، كي خرج من الحبس لا يدير 18,000. سيم يا عجبة الله، هذا ماشي كاع طعام وتاع الزوالي، هذا يدير 10,000، هذا شحال هو يدير 16,000. سيد الرئيس جاب لي ربي، انت ماكش عايش معنا ولا ماكش تقضي، انت ما تاكلش واش ناكلو حنا. Bon، انا حكيت لك على الميزان، ما نحكيلكش على هادو ما conditions بضربه بصربعه وما كاش. طوماطيش من 16,000 ل 22,000. Sérieux sérieux، لابال 14,000، شحال 16,000. والله غير sérieux سيد الرئيس، وين انا رايحين؟ راكو حابين تدخلونا في حيط كيما لبنان، نولو شغل كيما لبنان، ياك نستناو ما كاش الدواء، ما كاش الماء، ما كاش الغاز، ما كاش الاكسجين، ما كاش كدا، ما كاش كدا، ما كاش كدا. يا خافوا ربي فينا، يا خافوا ربي فينا، وخافوا ربي فينا. ولاو يدير في هذا الشيء ربي وكيلو. زعما sérieux البيت كيزان تما كاين les poulaillers غير في تيزي وزو، ما كاش في 48 ولاية ولا 58 ولايه. تما شعلت النار في تيزي وزو، البيت طلع. ربي يهديكم وربي يهدينا وكيلكم ربي. السلام عليكم.